فريمز ولا اطارات على فيسبوك، اسكو حنا نقدروا نخدموهم وكيف نخدموهم؟ دونك في هاد لا فيديو راح نتعلموا كيف نخدموا الفريمز تاعنا، نطلعوهم في الفيسبوك والناس قاعده تقدر تستعملهم. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير، صحه رمضانكم. كما شفتوا اليوم لا فيديو راح نهضروا على الفريمز تاع فيسبوك. بالك الناس بزاف تقول ماشي حنا اللي نقدروا نديرهم، زعما الناس عاديين غير لي باج ولا تكون زعما مخلصين عليهم. نو، هاد المعلومه خاطئه. دونك لي فريمز يقدر اي واحد يستعملهم ويقدر اي واحد يكريهم ويطلعهم في فيسبوك، بيان سور بعد ما يفاليديهم فيسبوك، ومن بعد يقدروا اي واحد يستعملهم. في لا فيديو تاع اليوم راح نتعلموا لا كرياسيون تاعهم، ومن بعد كيف نطلعوهم حتى يستعملوا الناس. في لا كرياسيون تاعهم نقدروا نستعملوا فوتوشوب الستراتور. في لا فيديو تاع اليوم راح نستعمل فوتوشوب، واذا كان كش واحد باغي يتعلم كيف الستراتور دونك يخلي كومونتير تحت نسي نكري فيديو واحد اخرى. دونك تبعوا نشوفوا كيفاه بروسيس تاع الخدمه هذه. بعد ما نفتحوا فوتوشوب نكريو لو فيشي تاعنا لو دوكيمون، نديرو 2000 على 2000 بيكسل. تقولوا لي علاه لا فوتو دو بروفيل تخدم تكون كاري جينيرالمون، دونك حنا نخدموا على حساب الفريم تاعها ونخدموا على حساب السايز تاعها. نخلو كلش 72 بيكسل ار جي بي، سي بون. هنايا ما يهمناش هوريزونتال فيرتيكال اورينتاسيون باسكو كيف دونك نديرو كريي، سينو نديرو هنايا فريم فيسبوك. نقدروا نخدموا نبداو الخدمه تاعنا. الحاجه الاولى دو بريفيرونس تجيبوا اون فوتو، يعني تجيبوا فوتو تاعكم ولا فوتو تجيبوها لهنا وتخدموا عليها باه تشوفوا يعني كومون سا مارش مع الخدمه تاعكم. فوالا لهنا ني جبت لا فوتو دو بروفيل اللي راح نخدم عليها. بون سي تشوف فوتو تبغوا ديروا لا فوتو تاعكم ولا ديروا فوتو واحده اخرى، ليسونسيال باه تشوفوا كيف راح تكون الخدمه، كيف راح يكون يعني باه تراعوا لي زيليمون اللي يكونوا في لا فوتو. بون الحاجه الاولى اللي نديروها سي وين راح يكون ديزاين تاعنا. كيما على بالنا سور فيسبوك تكون دائما هذيك مدوره، دونك دو بريفيرونس يكون الكونتنت ولا تكون لي زيليمون يكونوا داخل في هذيك الدويره، ومن بعد اللي يبقاو اكوتي ولا يعني اللي يكملوا الفريم تاعنا معليش ما يبانوش. مي باغ اكزومبل ان ميساج ولا باغ اكزومبل ريح في الدار تكون داخل في يعني وين رانا باغيين نشوفوها. دونك الحاجه الاولى نديروها سي نكريو هنا سيركل، كليكو شيفت اي دي كليك. هنايا كيما راكم تشوفوا نديروها في السونتر هكا، ابارامون راهي في النص. هنايا دوك الخدمه راح تكون هنا. دوك كيف راح نخدموا؟ اش نديروا؟ نحطوا لا فوتو تاعنا نحطوها داخل في الدويره. اوكي، دونك نديروا نكليكو الت ونجو لهنا بيناتهم يخرج لنا هذا السيمبول. فوالا هنايا راهي لا فوتو تاعنا. دونك الكونتنت الكبير راح يكون داخل في لا فوتو. باغ اكزومبل كي نكونوا نخدموا هنايا نراعو الخدمه تاعنا تكون هنا الداخل. اوكي، دونك هنا الداخل تكون ميم هادو ما يهموش صح. دونك نبداو نديرو نخدموا مع بعض بالك فريم تاع جو سي با ريح في الدار وتعلم حاجه. اوكي، نسيو هذا ريح في الدار وتعلم حاجه. نديرو حاجه الاولى تكست، نقدروا نبداو بلو تكست. بون درت ريح في الدار وتعلم حاجه تفيدك. كيف راح نخدموا عليها؟ بون حاجه الاولى نبدلوا التكست تاعنا يعني لا بوليس صح. نبداو نبدلوا الفونت تاعنا باه نقدروا نديروا لومبلاسمون، باسكو كابابل من الفونت تتبدل يتبدل السايز. دوك تشوفوا كيفاش راني قاصد. بون بيان سور كيكون هنايا شوفوا باللي يتبدل شغل كل واحد كيف. بون سيو نديروا لو تكست تاعنا، ماش راح نتعلموا كيف نديروا تكست، مي راح نتعلموا كيف نديروا جوست فريم تاعنا. بون نروحوا في هذا، دونك صغروا شويه صح.
كما قلت لكم الخدمه تاعكم ولا لو ميساج ولا الكونتنت اللي كبغيتو تبينوه ولا تخلوه في فريم تاعكم يبان تاع صح يكون داخل في هذا السيركل. اوكي هنايا داخل تصغروا تكبروا جو سي با ليسونسيال الخدمه تاعكم تكون داخل. كملنا مع لو تكست. دوكا نروحوا نديرو باغ اكزومبل عفسا نديرو إلوستراسيون سواء نديرو كيما لهنا ولا كيما نشوفوا بزاف نديرو ريكتانجل كيما نشوفوا بزاف فوالا. دونك سواء يكون ريكتانجل هكا تلونا كولر نروحوا جا من الفوق كيما على بالكم فوتوشوب نجو هنا تحت نحطوه. نقدروا نبدلوا لو تكست يعني لا كولور نجو لهنا فوالا اون بلون سوبر صح. دونك اذا بغيتوا تخدموا هكا ولا تخدموا كاع الخدمه تاعكم داخل في السيركل سما تشوفوا اون طون ريال كيف راح تكون كيف فريمون راح تكون اون ميم طون يبقاو هذا الفريم يبقى كاريا باسكو نحتاجوه ماشي لازم تخلوه الداخل اسونسيال. شنديروا هادو في الزوج نجو لهنا نحط نديروا كيف الت ونكليكو جا هذا لو سامبل نكليكو نزيدو الت ونكليكو. دونك الخدمه تاعنا راح تكون قاعد داخل ميم كون بوجي ها كون بوجي داخل يبقى داخل في السيركل هذه. نعاودو نولو كيما كان كونترول زد يعاود يولي كيف لو تكست يبقى داخل صح. هنايا بالك نزيدو يعني نزيدو لهنا هاشتاغ ولا كيف نديرو كليكو تي نديرو باغ اكزومبل stay at home صح. صغروا فوالا يكون شغل سيكوندير يعني تيتر سيكوندير شغل ماشي نقدروا حتى نديروا لوباسيتي تاعو نصغروها باسكو ماشي حاجه مهمه قد ما سينون تقدر تبدلوا يلا كولر ها نديرو هكا نديرو شويه فونسي فوالا سوبر. المهم هنايا تقدروا تلعبوا كيما تبغوا ميم حتى الناس اللي تخمم دير بايزوم نحو هذا الريكتونغ دير gradient يعني هذه وانت كريو نيو لاير اسمها ماسك جديد ونجو لهنا ديرو صح. هنايا شوفوا استريح في الدار وتعلم حاجات فيه. اني خدمت انا هذا نتوما تقدروا تخدموا نيمبورت كال ديزاين اللي يوالمكم واللي نتوما تشوفوا يساعدكم. هنايا دوكا في ليكسبورطاسيون دوكا تجي ليكسبورطاسيون كيف نكسبورتيوه. الحاجه الاولى ماسكيو لي زيليمون اللي ما نحتاجوهمش دونك هذاك بنادم اللي خدمنا عليه السيركل اي باك جراوند. ما تنساوش برك اللي هنا كيما كنت تشوفوا بلي غرانيت ما خرجش باسكو مازال تابع للسيركل هذه. دونك هنا نجو الت يعني نديتاشيوه على الخدمه هذه. نروحوا فايل سيف اس الفورما. دوكا الفورما دوك كيما راكم تشوفوا لو نون سي بون. هنا راهي بي اس دي يعني الفورما تاع فوتوشوب. حنا نحتاجو فورما اللي تخلي الباك جراوند تخليه ترونسبارون سما شتي الجرادينت هذاك سما كاين الجرادينت يعني من تحت ما يبانش ومن بعد تولي تبان لا فوتو بالعقل. كون نديرو فورما تاع فوتو عادي تروح كاع في البلون سما يروح كلش حاجه ما تبانش. هنا في بي ان جي باك ما احنا لازم نديرو بي ان جي دونك خيرو بي ان جي بعد بقانا فوتو يعني الباك جراوند تاعها تكون سوبريمي. دونك هنا سي بون سيف. بعد ليكسبورطاسيون فوالا لو ريزولتا. هذه الريزولتا تاعنا. دوكا نروحو كيفاه نطلعوه سير فيسبوك حاجه خفيفه بزاف تبع. دوكا نروحو نفتحو فيسبوك ديفلوبرز فور ديفلوبرز. خليكم لو لين تحت سبيسيالمون يعني فور فريم ستوديو يعني وين راح تكريو لي فريم تاعكم يعني فيسبوك دايره اندروا وين تقدروا نتوما تخدموا لي فريم تاعكم. دونك لو لين راح نسيبوه تحت في لين في الديسكريبسيون تاع لا فيديو هذه. هنايا راه ماناش راح نديرو جيري لي ديكو دونك حنا راح نكريو ان ديكور دونك نكريو ان ديكور اللي يكون خادم قبل بيان سور راح تجي لا ليست اللي يكون خادمهم من هنا. انا كان سبق وخدمت دي ديكو واللي ما جامي خدم دونك اوفرير ستوديو
فريم ولا فريم ستوديو. هنايا كما راكم تشوفوا او قالكم غليسي ديبوزي لي بي ان جي. دونك هنايا ديريكتوم حاجه سهله بزاف، سواء امبورتي منا ولا نغليسيو سما عندنا البرودوي تاعنا ونجيبوه. دو بريفيرونس انا دوك ندير غليسي باسكو ديجا يعني ديجا عندي هنايا كي نكليكي فوالا سي بون، ريح في الدار وتعلم حاجات تفيدك. كيما راكم تشوفوا لهنا طالكم كاع يعني دي زيكزامبل. هنا شوفوا كيما خدمنا عليها الساعه خرجت. نديرو سويفون لو نون باغ اكزومبل جو سي با سموه كيما تبغوا، باغ اكزومبل ريح في الدار وتعلم. راهي تعلم لو ليو مو كلي باغ اكزومبل ستياتهم. دونك هنايا لي مو كلي ديريو هوم ديزاين فريم سي با ستي ليرن. عندكم حتى دي مو ولا ليرنينغ. اوكي هنايا سي بون كملنا لو ليو ديسپونيبل بارتو باه الناس قاعده تقدر توشي روندي اكتيف ايميدياتمون. وي اني باغي دوكا يبدا يخدم ولا ديريهم بعدا باه يتلونسا. اوكي دونك انا ندير سويفون بروغراماسيون كونتينيو ليو نيمبورت كو ليو سي سا مود كي تقدروا ديروا غير لالجيري ولا. اوكي هنايا ديروا بوبليي. فوالا بعد ما ديروا بوبليي راح يتلونسا سور فيسبوك. انت تقدر الاولي تستعملوا باه الناس تشوفوا، ومن بعد الناس كي تولي دير تولي تسيي تبدل الفريم تاعها يخرج لها مع الفريم تاع الناس واحد اخرين. هنايا برك نستناو تقدر تيوتيليزيه مي ما يكونش اوفيسيال بار فوتر ديكور a été publié terminé سي بون. دوكا سي بون راه يمشي. بكري ما كانش كان يستنى شويه بالك غير عليا انا مي ما كان يستنى شويه مي بون. دوكا صافا او تلونسا ديريكتومون. دوكا بعد ما تلونسا كما راكم تشوفوا تقدروا تستعملوه تعطوه لصحابكم يستعملوا الفريم تاعكم في نيمبورت كال كلوب ولا كاش اسوسياسيون ولا كاش ايفينمون. دونك سي سا. دونك فوالا ليكيب انا شفنا كيف نخدموا الفريم تاعنا كيف نطلعوه في فيسبوك. جو سي كانت سهله بزاف. اللي قلت كيما قلت لكم اللي عنده كيسيون يخليه، اللي راه باغي يتعلم سو إليستراتور يخلي كومونتير بيان سور نسيي نكري فيديو واحده اخرى. ان شاء الله ما نكونش طولت. ابار سا تهلاو في روحكم وان شاء الله نشوفكم لا فيديو الجايه. سلام.